أنت ملك وكيد، الله يعيد علينا هاليوم الوطني بكل أمن وأمان يا رب يا كريم. مشاهدينا، للشعر مكانة في تاريخنا، أكيد هو ديوان العرب وسجل مفاخرهم وأخبارهم. في تغطيتنا اليوم معنا الشاعر حمد المخلفي. أهلا وسهلا فيك ومساك الله بالخير. يا هلا، يا مساء الخير. يا الله يحييك. حياكم الله. الله يخليك ويقويك. شاعرنا حمد يعطيك العافية في اليوم الوطني. أبي كلمتك كشاعر في هذا المناسبة وقصيدة بعد. أو أبشروا. أولا أنا أشكركم على الدعوة، تاحت الفرصة لي أني أشارك في يوم الوطن. إحنا كسعوديين يعني الحمد لله الله سبحانه وتعالى تفضل علينا بهالبلد العظيم، بهالحكومة العظيمة، بهالقيادة العظيمة. بلدنا ضارب في جذور التاريخ، وإحنا كشعب سعودي علاقتنا مع الوطن هي علاقة وجودية. يعني لا يمكن للسعودي أن يعيش خارج ما نقدر، لا يمكن أن نعيش. ومن فضل الله سبحانه وتعالى أيضا علينا أنه جعل حكامنا من نفس النسق ومن نفس المعتقد ومن نفس القيم ومن نفس المبادئ. فإحنا شعب يعني مع حكومة مرتبطين ارتباط عظيم، وبلدنا تفضل الله عز وجل عليه بدعوة، يعني دعوة إبراهيم عليه السلام لها الوطن هذا، لها الأرض، لها التراب. الله عز وجل اختار أنه يكون أعظم بيت لله عز وجل على أرضنا. فالحمد لله يعني فضل عظيم وشيء كبير. ففي كل عام يعني الحمد لله احنا كسعوديين نحتفل بهاليوم اللي اجتمعنا فيه وتأسست هالدولة العظيمة وهالتاريخ المجيد المشرف والمستقبل ان شاء الله الباهر اللي ننتظره. احنا السعوديين احنا ما عاد نحلم، احنا نحقق مباشرة. احسنت لله الحمد. احسنت، اللهم لك الحمد. اي والله انا بنسمع منك قصيدة. انا عندي قصيدة بمناسبة اليوم الوطني. طبعا اليوم لا يمكن الانسان ان يتغنى في بلده بدون ما يتغنى بقاده هذا الوطن العظيم. صحيح. اقول سلام الله على رجل السلام وسيد الحكام، وريث معزي الاول دليل معزي الثاني، سليل الاسره اللي نهجها في خدمه الاسلام، هل العوجه مقابيس الوغى الاثار دخاني اللي صفوا، هل التأثير قدم الناس والأعلام هو الأول عليهم قايد التغيير سلماني، إليا صفوا، هل التأثير قدم الناس والأعلام هو الأول عليهم قايد التغيير سلماني، على وضح النقا قاد الخليج بشعبها المقدام، على الدين الحنيف ونصرة المظلوم والعاني، عسى الله يحفظه ويدوم عزه واصل الأرحام، هو الدرع الحصين الباذل المتسيد الحاني، عسى الله يحفظه ويدوم عزه واصل الأرحام، هو الدرع الحصين الباذل المتسيد الباني، ملكنا خادم البيتين أبونا كافل الأيتام، أجدد بيعتي بالقلب قدامه وبلساني، بعهده لبست بلادي الباس الخير والإنعام، بتشريع إلهي يفرق المجني عن الجاني، بعهده لبست بلادي الباس الخير والإنعام، بتشريع إلهي يفرق المجني عن الجاني، ورا 90 عام 4 سنين وزانت الأعوام، تباهي يا بلاد غيرت في كل عنواني، وزيدي في ظلال اللي عليتي سابق الأيام، ولي العهد زيزوم الفخر مقداما الباني، أبو سلمان غياث القلوب النادر، الصمصام كتبها الله الشعب المملكة تدبير رباني، برؤيته الفريدة حول الأنظار والإعلام لدار نهجها التطوير والتأثير الإنساني، نتائجها على رؤوس الملا بالكيف والأرقام، حقائق والحقائق ظاهرة والفعل برهاني، وعد شعبه وشعب العرب كله والوعد قدام، هدفنا الشرق الأوسط يبتهج كان الله أحياني، عطاه الله من الفكر السديد ووهبة الإلهام، إليا مر الصحاري تنقلب جنة وعمراني، تنادوا ضدها أعداء البلاد وخمت الأقزام، وعصف بأحلامهم وإعلامهم في كل ميداني، يلين أصبح هو الرمز الكبير محقق الأحلام، تمناها الشعوب وتذكر اسمه وين ما كاني، بلادي يا بلاد الخير دمتي والسلام اختام، حفظت الله من شرور العداء يا نور العياني. الله عليك. والله صح لسانك، تذكره وين مكان الأول عليهم زمزوم الفخر سلمان. نعم نعم. اي والله صح لسانك. صح. طيب وش هو اجمل شيء قلته وبتقوله عن اليوم الوطني؟
اليوم الوطني يعني الكلام فيه لا يمكن انه يفيد او لا يمكن يعبر عن هالكلام. يعني هذا يومنا العظيم، يومنا اللي اجتمعنا فيه كلنا تحت. انا فيه لي قصيده في اليوم الوطني، يقول: يا دارنا دامت على رؤوس المراقيب الطوال، تغريفي في ظل رايات لها بالعز صيت، يا هامة المجد التليد اللي يطول ولا يطال، يا منبع الدين الحنيف اللي سطع في كل بيت، يا قبلة قلوب ملاها الشوق وضنتها الليال، يا مزبن الخايف ويا حلمي اللي مني غفيت، يا فزعة المظيوم لا عزت عن حمل الجمال، وقالوا رديين العزايم فالمواقف ليت يصدق إجابة، لا تصعب بالمفاهيم السؤال، يا الوجهة اللي عن عيوني ما تغيب اللي أسريت، أنت لنا وحنا فدات، ودونك ندك الجبال، نشري الحوذ الأرض ونحرم عن العين المبيت. وسلامتكم. صح لسانك وتتعب الكلمات في وصف الله غلا هذه الأرض صراحة، ويعطيك ألف عافية. استمتعنا جدا بكلماتك هذه فيما ذكرت كاملا. والآن مشاهدينا أكيد نشكر الشاعر حمد المخلفي. خلونا الحين سارة شو رأيك نروح المطبخ؟ نروح المطبخ، أكيد محتفلين في مطبخ، في مطبخنا لتغطيتنا لهذا اليوم مع زميلنا نواف، ونرحب بالشيف مريم. يعطيك العافية.